شوفوا بالله هالحلوين مين اللي مثلهن، هالعروسة وحماتها بحداهن ما شافت عين. والله الحلوين اللي مثلهن، وهالعروسة وحماتها بحداهن ما شافت عين. حبيب هيدا العريس يفزع عنه عين ابليس بنوره بيضوي، والعروسة هالكيوت جوها يطلول وياقوت أمورة وحلوة. بعدك على بالي يا قمر الحلوين يا بيقولوا العين بالعين والسن بالسن والبعد يظلم. كنت بالحلقة الماضية حطيت لي ملح الإنجليز بالقهوة، هلا اجى دوري حتى انتهي منه. على طريقتي أنا راح أسقيها من نفس الكاس اللي صادني منه. يا ويلك مني يا كنتي. يا راسي أدعيكم يا راسي. وينك يا جنتي؟ تعي وينك؟ وينك يا جنتي؟ تعي وينك؟ يلا ما تعملي تعالي. الله يخلصنا بقى وارتاح. لك يا جنتي تعي راح اموت تعي. خير مرت عمي. والله كتير تعبانة يا كنتي، هسه راسي راح ينفجر. سلامتك، ما تشوفي صار يا زماتي فيكي يا حماتي. رتبي هيك مرضانة على طول. صالة انتي هتدعي علي مقوصة. كنتي بدي اياكي الموضوع ضروري. خير حماتي؟ أنا فنزانين هواي وطلعكي زوي. حماتي عبزلي بليز. لا بليز كنتي. بليز كي تسلمي حنونة. يا راسي. الله يسلمك مرت عمي. يا راسي. بقى أنا تسقيني ملح من الإنجليز؟ قولي علي وأنا بفرجيكي من هي حماتك. يا راسي. يا ترى شو الموضوع الضروري اللي رح تحكي معي حماتك؟ وليش أفكر شبتها كانوا تعب حولي. بالي شوي بعرف. يسلموا دياتك يا كنتي. عبال خلفتك صبي. الله يسلمك مرت عمي. قريبة. ايش صار كلام حماتي حلو معي؟ فعلا قريبة. بنت عطيني جلسة مي. هل ما يتضايق مرت عمي؟ كاس المي ريحته طيبة بنتي. ريحة السوق؟ ما بعرف، ريحة ما طيبة أبدا. ما ريحة حبابي عبالي غيرها. ظهر انتي بترسع مع السميسي كنتي. ماشي تكرمي مرت عمي.
الله يكرمك يا مرت ابني. يا راسي. دي هخليكي تحرمي تعملي اي فصل نوع اسمعي يا كنتي. تفضلي مع تعمي. سلامتياتك كنتي. مطرح ما يسري يخرج. صلى الله انت يا كنتي. فكرة ما بعرف انك عم تدعي علي. الحمد لله رب العالمين. خير حماتي، قلتلي في موضوع مهم. موضوع شو؟ خليتيني اترك زلي. قلتلي في موضوع مهم بدي احكيلك اياه. ايه تذكرت. ما يا كنتي، انا ربيت ابني على الغالي، علمته ودللته وغنسته وأدبته. ولد عمي عندي زي وحاسس زي الموضوع. طيب خلينا نشرب القهوة ونطلع لبرا، بدي افرجيك شي مهم. ماشي مثل ما بدك. اشربي بعد شوي بنتولع. يلا سوا يا حبي نسهر في رياض الياسمين. هذا بيتنا من 25 سنة. هنيك كان يدرس دوزك، هنيك كان يلعب دخيل قلبه. ولد عمي بهالحالة ما رح نخلص حوش اليوم. اصبري شوي، ليش بصلتك محروقة؟ ماشي تفضلي كملي. قلتلك انه هنيك كان يدرس دوزك، بس دوزك كان تصم بعيد ما خرجوا دراسة. كان المرحوم ابوه يضربه كل يوم حتى يعلمه. ما في فايدة، تلطميز. انا كنت اقول له يي بلابع معيونة اللي راح تاخدك، وانتي اخدتيه يا كنتي. يي بعد الصور عني حماتي صلوا اللي بريتلي. بطني. لازم اروح اتواليت قبل ما تفوتيجي. منك كنتي رح افوت اتواليت. ليش صارك بطني يوجعني؟ وليه رايحة عاملة تحتي؟ هيك صار معي. والله ما ترى تفضحني وش العرضي قدام كل الناس.
حماتي بالإنجليز. أكيد هي السبب. بسيطة يا حماتي، نتوضح. شو؟ عملتها تحتها؟ إذا مالك مصدقني روح اسأل ابني، روح. قلتلك ما بدك إياها. شفت شلون كلامي طلع صح؟ أنا رايح أشوف أمي. روح ابني روح، الله يعينك عليها. علقتهم. أنا بفرجيكي يا بنتي. طيب بنت عمي كيف صارت؟ سؤال أمك. ضبي يا حرمة، لما بتحكي عن أمي بتحكي بطريقة منيحة. والله ما قصدي ابن عمي، بس حماتي هي السبب. كيف هي السبب؟ شوف هدول ابن عمي. شو هدول؟ لازم بسمع أصوات وخناق. تسمع الابن اللي عندي خروق. أنا سكرت بالقمر لما راحت مرت عمي عند الجيران. صرت أدور بالبيت على ملح الإنجليز لغاية هدول تحت مخدة حماتي. الله فهمت كل شي. الله يسامحك يا أمي، ليش هتعملي هيك ليش؟ والله ما بعرف يا ابن عمي، ما عندي بعمل مثل أمي بالضبط. مو سكلي حنان، مو سكلي. ماما عطلك كاسة ابن عمي؟ لا لا حبيبتي، أكلت فرة مثل ما بدك حبيبي، صحتين وأنا نصلى. لو مش نعطيلك غنية جديدة على اسمك، نزلت على جهازي. غنية على اسمي أنا؟ ولك إيه؟ يا حنان على اسمك، اسمعي.